مكن للإسلاميين، والدليل إن إعدام سيد قطب دون إعدام أفكار سيد قطب كان ترويج للأفكار. وعندنا أمثلة كتيرة تبناها محمد الغزالي ووجه كيوت من أوجه الإخوان اللي روجوا. لكن الموضوع أبعد من كده. الموضوع منذ الاحتلال البدوي لمصر على إيد عمرو بن العاص الذي شارك وساهم فيه المسيحيون باستقبال المحتل الغازي. المسيحيين للأسف ما زال عندهم نفس الأزمة، وهو تأييد القوي المستبد طمعا في الحماية. طبعا لأن عندهم أزمة على المستوى الديني أن رموزهم الدينية مقدسين. يعني أنا ما كنتش أعرف أن البابا ليه قداسة دينية وليه علاقة بالله يحرم ويحلل، على عكس رجال الدين في الإسلام ممكن نتحرر من الكهنوت الإسلامي، لكن الكهنوت المسيحي خاصة الكنيسة الأرثوذكسية هي محور هذا الأمر. إذا لم يأتي التغيير من هؤلاء، هم استقبلوا هذا الاحتلال واحتضنوه وروجوا له مقابل أن يعود البابا ويكرم، وزي ما احنا التاريخ عارفين. زائد بيكرروا نفس المأساة الآن لما بيأيدوا المستنيرين في التيار الإسلامي اللي يعني بيحاولوا ينقلوا التراث الإسلامي، لكن بمجرد ما تقترب من الكنيسة أو من الإنجيل، أو يعني أما تيجي تتكلم على حسان والحويني يسقف لك. أول ما تيجي جنب البابا فلان أو القسيس فلان أو يقول لك إلا لون خط أحمر. تيجي في نص في الإنجيل تقول بس بعثت لألقي سلاما ولكن بعثت أحمل سيفا، يجي يشرح النص اللي بعده ويسيب اللي قبله وهكذا. إذا كنا عايزين تغيير حقيقي نعترف بأخطاء الماضي ونحدد إحنا إيه التغيير اللي إحنا عايزينه. إحنا عايزين في الحقيقة إن مصر علمانية، لكن ما عندناش تيار علماني. إحنا عندنا ما شاء الله أخ زي الأستاذ حمدين صلاحي، كان المفروض ظلما وزورا ده محسوب من قيادات الساسة المصريين، طلع في التلفزيون قبل كده وقال إن مصر ما ينفعهاش العلمانية لأن المجتمع مؤمن. مين قال لك كده؟ المصريين اللي بيسمعوا عبد الباسط وأم كلثوم، المصريين اللي بيصوموا بيوم الوقفة يقفوا طوابير على درينكس، ما دول المصريين تدينهم بسيط وجميل وظريف ويقبل الآخر وأي آخر. احنا أزمتنا دلوقتي بقت أعمق أكتر، إن احنا مش عارفين نحدد احنا عايزين إيه بالظبط، إيه التغيير اللي احنا عايزينه. عايزين يبقى عندنا منظومة متكاملة، عايزين يبقى عندنا بجد تيار علماني، عندنا تيار مدني مش بالاسم، مش لابس بدله، يعني مش هم عكس المدنيه فاكرينها العسكريه. ممكن اكون مدني لابس قميص وبنطلون وعقلي جواه كاب وجواه عمه وجواه جنين ثلاثه وجواه يعني. وارى انا شايف ناس من التيار المدني لما بيتكلموا عن حريه المراه هم نفسهم بيستخدموا هذا الشعار لقهر المراه، ولكن بطريقه اخرى واستخدامها كسلاح جنسي. فاحنا عايزين تغيير حقيقي نسعى له ونبتدي التغيير بنفسنا. انا شايف ان التغيير المره دي مش هيجي من فوق. التغيير من فوق اذهب الى فرعون انه طغى انتهى، انما التغيير من القواعد اللي بيشتغل عليها الاسلاميين في الشوارع وفي المناطق الشعبيه وفي الريف. غير كده مش هنقدر نعمل تغيير حقيقي. التغيير مش هيجي من شويه نخب على سطح المجتمع هم يغيروا، لا، القواعد الشعبيه في الشوارع هي اللي تتمرد والتركيز يبقى على الأنثى بالذات، لأن المجتمع هذا أزمته في الأنثى الذكورية، هي التي ربت يعني أجيال من الذكوريين والمتخلفين وعندهم أمراض اجتماعية. الأنثى اللي لسه شايفة نفسها عورة وشايفة نفسها محتاجة الختان، وخاصة إن إحنا عندنا أزمة هذه الأيام. رجع تاني أكياس القمامة المسمى النقاب تمشي في الشارع تاني بكثرة وكأنه مقصود ومتعمد. وللأسف الرئاسة لم يعني موريتانيا دولة قد إيه اللي بيصحى الصبح فيها بدري بلا الرئيس هناك منع النقاب. تونس منعت النقاب، واحنا هنا في مصر بندعم تيارات إرهابية دينية واحنا داخلين الانتخابات والدستور بيقول لا للأحزاب الدينية.
وما شاء الله احنا بنفتح لهم السكه وانا يعني عشان كده انا بتمنى ان ربنا يكرم حزب النور ويفوز بكل مقاعد البرلمان عشان تكون ثوره شعبيه في مصر ضد تيار الاسلام السياسي، لان احنا محتاجين قرصه ودن كفايه. احنا ثوره 30/6 ثوره علمانيه، شاء من شاء وابى من ابى، ليست ضد الاخوان ولكن ضد فكره المشروع الاسلامي في حد ذاته. يشيلوا بقى الاخوان، يشيلوا السلفيين. احنا كنا محتاجين نحدد ان ثوره 30 يونيو ثوره علمانيه ضد مشروع الاسلام السياسي، لان الاسلام دين لا دوله.